السلام عليكم، فيديو جديد في يوتيوب. دابا راه هذا الفيديو هذا هو مصور هو التالي حيت نسيت l'intro، غير ما كنتش مركز باش ندير المهم راه هادشي كامل اللي تشوفوا دابا راني déjà مونطيتو وكلشي، دابا غير باش ندخلو حيت انا عندي مع المونتاج، ما تعيقوش بيا نغفلكم وندخل شي في شي و enjoy the video. ما تنساش ال cardio ديالك، بديت la salle بال cardio نسالي هاد ال cardio. اليوم ال finale د la Coupe d'Afrique، انا ما تنتفرجش في الكره، ما كنفهملهاش، ماشي حيت خاصني نبان مختلف، غير بغيت نتفرج في ال finale صراحة. مشيت فرحنا الدراري كنعرفهم، واللي حببني اكثر هي تفرجت في les penalties ديال الماتش اللي قبل، داكشي واعر بزاف، واحد ال feeling واحد ال vibe واعر. وموراها في الاخر الفيديو غنبين لكم واحد، غتشوفوا بعدا معايا اللقطات في كره، الاجواء وهذا في مدينة فاس، وغنبين لكم واحد ال projet lancer، واحد ال business خفيف. انا نقول لكم غير l'idée وشحال نبداو وشنو غندير فيه، وعاد غنلونسي ان شاء الله من بعد. يوتيوب for fun، يوتيوب investissement ديال الوقت وكياخذ الوقت، وان شاء الله نتوحشوا هاد الفيديو هنا مصباح. خاصنا نمشيو نلقاو بلاصة حيت كتكون القضية عامرة بزاف، وخاصنا حتى فين نستاسيونيو باش ما يكونش شي مشكل مور الماتش. الله يخرج هاد النهار على خير ان شاء الله نربحو. انا راه ما كنتفرجش كره، ما كنفهم والو في كره، غا نشجع soit ربحنا وخاصنا نربحو. وان شاء الله مورا غنوريكم الاجواء ان شاء الله منين نربحو هذا، وموراها ان شاء الله نبروبوزي عليكم شنو غندير، وفيدوني حتى في les commentaires واش الفكرة مزيانه، وانا غنطبقها وغنديرها، غير هي الفكرة واش غتكون مزيانه 100% ولا لا. والقضية بدات كتعمر من دابا. شكرا. هادشي مازال ما بدا الماتش، عامرة القضية بزايد، كلشي باغي يتفرج. على بعد لحظات. الكرة من ابراهيم دياز، ميندي ودياز، ادواردو ابراهيم. كرة البطولة، كرة كأس الأمم الأفريقية، ابراهيم دياز، كل تركيز. دياز، دياز مع ادوارد ميندي، برشا حتى في تنفيذ. دياز يمشي منفرد. خلاص، حانت ساعة الحقيقة، دقت ساعة التتويج يا دياز، فرصة لن تعود يا ابراهيم. التاريخ من هدف بابا 76 يا دياز. وصلنا لاخر la vidéo، وهذا الفيديو هذا بالضبط، هذا التالي هو العبره. بينا بان المغرب عليه بزاف ديال الحقودين وحب سطحي. عرفتي كيف؟ بحال ملي كتكون في واحد ال niveau وما يقدر يوصل لك حتى واحد وكيبغيو يتصاحبوا معاك باش يعرفوك، ولكن ملي كتبغي غير تطيح ولا غير كتبان عليك شي حاجة ولا هذا، كيدابزو معاك وكيتورق داك النفاق. هو هذا. مرة أخرى إن شاء الله. والصراحة أنا ما كنفهمش كورة، وسولت واحد الصديق تيفهم هادشي، ما anormal داك الماتش. صراحة ندمت لاش تفرجت، أنا ما كنفهمش كورة، شداني ديك ما قوصت عليهم. ودابا ان شاء الله انا راني غنبدا واحد ال projet جديد، step by step، هي خطوة بخطوه، اللي غنبين فيه كل شيء ويكون 100% د البنات. نتسنى غير انس Mindset يضرب 50 K. راني بديت نوجد له من دابا، من ناحية ال page، من ناحية ال product، من ناحية كل شيء، وغنخدم عليه بواحد ال budget اللي يكون هو مليون، 10,000 درهم ما تمشيش كاملة فيه. غندير compte جديد في البنكه لان نبين لك بان تقدر تبدا بحاجة قليله وتوصل. انا علاش درت compte جديد في البنكه؟ باش ما يتخلطليش مع الاخر اللي عندي اللي كنخدم به. واخا تسمع مليون، راه ما نستثمرش مليون كامله، غتمشي منها 5000 درهم ولا 4000 درهم، و 6000 درهم تبقى في البنكه باش يبدا يتروج ال compte وديما يبقى لك ال réserve. هادشي اللي كنصح به الواحد ملي تبغي تبدا شي business، ماشي تمشي بحال عندك 4000 درهم تمشي كاملة تشري سلعه، ولا دير 3000 درهم سلعه و 1000 درهم ال ads. ضروري تخلي ال réserve، و comme quoi راك تعلم وانت كتخدم، حيت ما عمرك خدمتي ولا شي حاجه، راه ضروري تفشل في شي حويجات. داكشي علاش خاصك ما تخسرش داك ال budget كامل باش ما تمرضش من الداخل. انا انتلاح لواحد ال domaine ال cosmétique اللي ما كنفهم فيه والو، ما كنفهم فيه شي د البنات، ولكن انبرانديه بوجهي وانحاول ال maximum possible ما نخسر عليه حتى درهم د ال ads، اللي نبين لك بان ال organic traffic وغير وجهك تقدر تبيع به. اول حاجة تكون الثقه، ثاني حاجة ما نقدرش نخسر الواحد ولا نرضى بشي واحد يعايرني حيت ما يعجبوش ال produit، خصوصا البنات. راني عارف الفشوش، وخاصك تخلي لها الخاطر في ال confirmation وبشويه عليها وتقدر تشاورك داكشي خاصك تكون واجد له في التجاره، والتعامل هو اللي كيخلي الواحد يكسب ثقتك. انا سمينو خوكم، شكرا بزاف على 40 K في انستغرام، قربنا ل 10 K في تيك توك، يوتيوب راني مامن بال process ديالو، واخا راه صعيب بزاف، راه عرفتي شحال كياخد الوقت. ان شاء الله في هاد الشهر نضربوا 1000 abonnés. انا هذا هو ال business اللي بغيت ندير، وان شاء الله نعطي فيه. باقي خدام على ال business ديالي، واي حاجة كتعجبك في ال master qualité كاينه Moroccan Luxury Man. دخل، اي montre في بالك عجبك صيفطها لي، راه كاينه، واخا ما تبانلكش في الكتالوج في la page، راه كاين عندي. soit انتي بنت، soit انت دري، اي اكسسوار عجباتك كاينه. بغيتي تطيح ال poids، Morocco loseweightwithmelody.com. قدرنا نعاونو بزاف الحمد لله ديال البنات، دراري، كلشي. حيت الاستراتيجي باش كنخدمو كتكون مختلفة وداكشي في متناول الجميع. كان معكم انس هاسلر. داكشي اللي جاي يكون احسن من اللي فات. نتمنى لكم التوفيق 2026 ديالكم. خوكم انس، see you soon, love you.